اليوم يا جماعة نحن وعينا بكير. ايه بكير، الساعة 12:30 بكير. شو عملتي لنا ترويقة لليوم؟ ضل لي شي عجين لما عملنا فطاير، هي بدي اعمل لكم اياهم بالصوبيا نقيش هيك. يا سلام يا سلام، شوفوا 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 شوفوا. هلا نحن رح نروح على الصوبيا، الصوبيا جوا، هاي الشجرة نحن بعد ما شلناها، بنقعد نعمل شو نقيش. ايه شوفوا ادم، هاي اول منقوشة من ادم، فرجينا عليها يا ادم. يا سلام، منقوشة كشك. خليكم معنا لحتى نفوت على الصوبيا ونعمل ترويقة وناكل. شنو هالجمال؟ شوفوا يا جماعة، عليكم. هيدي هلا بعدنا هلا بدي اعملها، خلينا نقلبها. هيدي هون هلا عملنا وحدة، ليكو شوفوا، ما ضل في شيء، ما ضل في شيء. وهيدا ادم رايح يجيب وحدة، ما ضل في شيء. هون في شوية بطاطا، هيدي بكشك، شايفين؟ هيدي بزعتر. يلا هاي انجلينا وادم، هاي جبت البندورة وادم جاب منقوشة. يلا يا ادم بدك تحطها؟ ايه. يلا حط لي اياها هون. ايوه الله عليك. فوري. يا سلام. ثانية تذكر. جماعة تعالوا معنا نعمل هلا شو وحدة زعتر هيك على السريع. شو باك انت شطت رايتك. العجينة روعة روعة، سلم ايديك يا ام التيت، شو هالعجينة هيدي؟ شايفين؟ حطها هون. سهلة. ايوه يا سلام. يلا. هاي الزعتر عم تستوي على مهلها. هيدي هون في الكشك، شايفين؟ هون صار في زعتر، شايفين؟ سلام. يلا يلا ابو السوس. الله الله، شو هاي مفاجأة، هاي مفاجأة مفاجأة. يلا حطها هون، انتبه تحرق ايدك بس. ايوه يا عن هيئتها شيء كثير طيب هيدي. ايه سخنة كثير وشي حلو كثير. خليها زعتر. مامي مامي، ما بدك تدوقيه لبي الزعتر؟ اكيد تفضلي ابو السوس. يلا كل بندورة ماما. روعة. هاي امين. كثير طيبة مثل البسكوتي والله. انتو سامعين القرشة؟ لو فينا نشممكم الريحة. عن جد. اوه بعد كتشة. بعد نتشة. يا عمي بدنا نشيل هيدي، صار لهم ساعة بيقولوا لي شيلها شيلها شيلها، بدي اعرف على عاملين لي مفاجأة، هات لنشوف شو عاملين لي. زيح زيح لهون. كيف بدي احطها؟ عاملين لي مفاجأة بقلبها، هات لنشوف شو في بقلبها. سخنة كثير. شو؟ لبنة وزعتر. هي كيف عرف؟ يا سلام. كيف عرف بدون كمان ما بعد نتشة. يطلع؟ وبعد نتشة. وبعد شو اعطينا رأيك؟ يا سلام، سلم ايديك يا ام التيت. صحتين. خلص العجين بدنا نبلش بالخبز. لا.